السلام عليكم، كي دايرين المتتبعين والمتتبعات ديالي؟ لاباس عليكم؟ نتمنىكم تكونوا بخير وعلى خير وانتم تشاهدوا هذا الفيديو هذا. مرحبا والف مرحبا في شي الطريق مع خديجه. اليوم فيديو جديد في قناتي وقناتكم، اللهم صل على سيدنا محمد وعلى اله وصحبه اجمعين. اليوم البنات جيت للواد، البلاصة واد سبو اللي هو معروف قنيطره واد سبو، البلاصة اللي غرق فيها داك الوليد مسكين. الله يرزق الاهل الصبر ويرزقهم اهل الجنة ان شاء الله يا ربي ويرحمه. اليوم البنات كما قلت لكم انا ما جيتش في الوقت اللي كانت الدنيا عامرة وكان الزحام وكان الناس، راكم شفتوا والديه مقهورين عليه والعائلة كلها مقهوره. انا ما جيتش ديك الوقت ديك الساعات، لحقيتاش بقى فيا الحال بزاف وما نقدرش نجي ونصور بهذيك الطريقة هكاك ونشوف هذاك المناظر، ما قدرتش نديرها. ولكن البنات هانتوما تتشوفوا دابا عين المكان كما تيقولوا، شوفوا الدنيا كي دارت بالغيس هنا. الناس اللي كانوا تيحاولوا ينقذوا الدري مسكين، الله يرحمه ويوسع عليه ويجعلو من اهل الجنة. انتم تتشوفوا كاين الواد البنات راه تيرجع بزاف ولا فيه غير الغيس. هو الواد في الحقيقة اللي بيجي ليه يشوفو ويتمنظر تيجي الفوق la côte ديال الواد كما تيقولوا، ولكن باش تجي وتهبطي لهنا وتقولي نعوم راه ما كاين عوم. انا انتم تشوفوا الغيس، شوفوا البلاصة ها انتم. الناس اللي كانوا تيحاولوا يقلبوا على الدري ويجبدوه في هذه البلاصة هذه. ودابا البنات انا جيت قلت لكم كما قلت لكم تسالت القضية وجبدوه وداوه ويدفنوه، الله يرحمه مسكين ويوسع عليه دقه القبور ويجعل الاهل ديالو يجعلهم الصبر ان شاء الله يا ربي. عاد انا باش جيت نشوف الواد، عيد قالت لي واحد الاخت واش هذاك واد سبو كاين في قنيطره، زعما واش تتعرفيه ولا؟ انا المهم راه تنمشي ليه دائما وتندي وليداتي وتنجلس حداه وتنبقى جالسة البنات. كاين نتوما تتشوفوا دابا، الله يرزق الاهل الصبر الصبر الصبر. انتم تتعرفوا الواد دابا داخل فيه سميتو، فيه القوادس، فيه المهم الواد نقول لكم الله يدير تا ولد الخير وصافي. وبقى فيه غير الغيس، الغيس راه الغيس اللي كاين بزاف. وراه الناس تبارك الله راهم خدامين يدوروا في الباطوات في الباخرات دوك الصغار وفي كل شيء، ولكن راه لله ما عطى ولله ما اخذ، الاعمار بيد الله. وراه واحد الدري فين تيعوم راه، ولكن مع باش نزومي التليفون عند عيان باش نوريه لكم. راه باقي الناس تيعوموا ما تيخافوش في الحقيقة، تيضعر حتى واحد، ولكن الله اللي تيعرف شنو كاين، حنا ما عارفين حتى شي حاجة. وانتم ندير لكم دوره دابا حدا الواد. الواد راه زوين وفيه النزهه زوينة، غير بنادم ما خصوش يدخل يعوم وصافي. هاد البلاصة منين جبدوه هنايا الربح تيلعبوا هاد الله طق حدا هاد الواد. كاع اللي تلفات لك تلقايها، كاع اللي تلفات لك تصايبيها. ويتك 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 والله العظيم كاع اللي تلف لك تلقايه. يا ويلي. وها نتوما تتشوفوا هكا انت عاد تويل حتى هي. دابا حنا جينا الاخر ديال الواد وانتوما وهنا حاطين الناس داكشي ديال. وهنا البنات واحد تيبيع الاسماء كلهم، جميع الاسماء، داكشي غزال ما شاء الله. نتوما تتشوفوا هنايا هانتوما فاطمة، مليكة، كوثر، صوفيا، نبيل، طاف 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 طاف، كاع الاسماء، ريان، هاجر، كل شيء اسماء كاينين، منال، حفصة، كل شيء، كوثر، الاسماء كلهم هنايا.